اذا وقعت بمشكلة راح يوقف لك؟ ابوي. ابوك؟ اي. متاكد؟ متاكد. بيش يوقف لك؟ بكل شيء واقف لي. نريد نعرف بيش. بكل شيء، دائما من نوقع بمشكلة هو اول واحد يوقف لي، لا قرايبي ولا هاي. زين. ومن نحتاج شغله هو يوقف لي. ما شاء الله. أي. انت ايش عندك من موبايل؟ اكسار. زين، راح تخابر ابوك؟ اي. تقول له بابا، الموبايل مالتي انا وجماعه طلعت وانكسر. اي. واريد تعطيني مليون بدي اشتري غير موبايل، حالي حال جماعتي. اي. شو تقول، يعطيك؟ يعطيني. يلا. الو. بابا. اقول لك بابا. طالع ويا جماعتي وتليفون مالتي انكسر، اريد لي مليون اجيب لي تليفون جديد. يلا الله كريم، خابرت اخوك؟ اي، يعني هاي اجي اخذ. اي. يلا ماشي. وين اخوك؟ شو وقت اجي اخذ؟ هسه سهلة، بس اخوك وين؟ هسه اريدهن، هسه راح اجي اخذهن. يلا سهلة. يلا ماشي. شلونك حجي؟ هلا بيك. شلون صحة؟ الله يسلمك. هذا شنو هذا ابنك يكسر موبايلات، صدق كذب؟ وياك الاعلام عمار الشامي من قناتنا العراق الفضائية. الف هلا ومرحبا. فدوى عمرك، ربي يسلمك. شنو ابنك زين وياك لو لا؟ جاوبنا بصراحة. والله يا نص نص. يعني بيش مأذيك؟ والله يأذيني هاي شوي شغلات مو زينة، المراهقة تدري. عاش ايدك، مو احنا ما طول انت جاي توقف لو جاي تساعده لازم هو يبادر بشيء زين، احكي لنا شنو مأذيك؟ والله يعني مو قلت لك بهاي دورة، هاي شوي المراهقة، واقل اعتمد.